السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمر إلى الاختبار الثاني في مادة التربية الإسلامية للسنة الأولى ابتدائي. دائما مع أضع علامة صحيح أو عبارة خطأ أمام الإجابة الخاطئة أو الصحيحة. إذن يؤدي المسلم 4 صلوات في اليوم، هل هذا صحيح أم خطأ؟ أقول بسم الله قبل الأكل وآكل بهدوء، صحيح أم خطأ؟ التحية تدل على حسن الخلق، صحيح أم خطأ؟ آكل بيد اليسرى، هل هذا صحيح أم خطأ؟ رتب الصلوات بالأرقام من 1 إلى 5: صلاة العصر، صلاة الصبح، صلاة الظهر، صلاة العشاء، وصلاة المغرب. التمرين الثالث: أقول بسم الله، رد السلام، أقول الحمد لله، آداب التحية، آداب الأكل، المصافحة، آكل بيميني، والابتسامة. هنا رايحين تربطوا بين آداب، وراهم آداب التحية وآداب الأكل. نكملوا التمرين الأخير. إذن التمرين الأخير: أكمل ملء الفراغات بما يناسبه. إن سورة إذا الكوثر: إنا أعطيناك فصلي وانحر إن شانئك. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا سمي الله وكل بي وكل مما. هذا هو التمرين. إذن روحوا للأجوبة. يؤدي المسلم 4 صلوات في اليوم، هل هذا صحيح أم خطأ؟ هذا خطأ. نؤدي 5 صلوات. أقول بسم الله قبل الأكل وآكل بهدوء، صحيح. التحية تدل على حسن الخلق، صحيح. آكل بيدي اليسرى، صحيح؟ لا، خطأ. آكل بيدي اليمنى. رتب الصلوات بالأرقام من 1 إلى 5. إذن ما هي أول صلاة أبدأ بها؟ هي صلاة الصبح، إذن رقم 1. الصلاة الثانية هي صلاة الظهر، رقم 2. ثم العصر 3، ثم المغرب 4، ثم صلاة العشاء 5. إذن الصبح، الظهر، العصر، المغرب، ثم العشاء. أربط: أقول بسم الله عند آداب الأكل، رد السلام، آداب التحية، أقول الحمد لله، آداب الأكل، المصافحة، آداب التحية، آكل بيميني، آداب الأكل، والابتسامة، آداب التحية. هذه عرفوا كي تربطوهم. وروحوا للتمرين الأخير. إذن بسم الله الرحمن الرحيم: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. لازم تكونوا حافظينها. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام سم الله وكل بيمينك، يمينك، وكل مما يليك. الرسول عليه الصلاة والسلام علمنا كيفاش آداب الأكل، كيفاش ناكلوا. نبداو بسم الله، وناكلوا باليمنى، ما ناكلوش باليسرى، وناكلوا بالماكله اللي تكون قريبه لنا، ما نروحوش من جهه اخرى، لان كل واحد ياكل من جهه. اذا ما نخربشوش في الماكله، ولازم يكون عندنا آداب الأكل. ان شاء الله تكونوا استوعبتوا هذا الاختبار. بالتوفيق لابنائي وبناتي، وان شاء الله نمروا لاختبارات اخرى. اقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم.